بلسمان، كن بلسمان، كن بلسمان، كن بلسمان. صباح الانوار خوتي خواتاتي، توحشناكم وكنتمناو نلقاكم في احسن الاحوال، ونتمناو ان شاء الله يا ربي يدخل علينا هذا الشهور بالشتاء. فيديو جديد نديرو معكم واحد الوصفه ديال البرد في هذه الوقيته، والفيته موجوده، العكريه، اللفت محفوره. غنديرو معكم واحد السيرو ان شاء الله بحول الله. وعندنا هاد اللفت المحفوره نتوما كتشوفوا بزاف، هذه محفوره وتعرفوها، وهذه اللفته هي، وكاين هذاك اللفت الفجليه كنقولوا العكريه حتى هي، كاين هذه الربعينيه، هذه هي اللفت الربعينيه بالوريقات ديالها بكل شيء، وحتى هي صحيه وفيها فوائد كثيره. وهاد الوريقات حتى هما كيديروهم للكحه، هاد الوريقات حتى هما كيستافدوا بهم، كيديروهم بحال كاليتوس، طيبيهم وكتدخلي داك البخار كتشميه، حتى هي زوينه بزاف للكحه. والفيته حتى هي زوينه للكحه. الاوراق كيديروهم حتى بحال البقوله وداك الشيء كياكلوهم. كاين الناس اللي ما كيرميوهمش كاع، ما كيستافدوا بهم. والمهم دابا غادي ندير معكم هاد الصيفه ديال الكحه، هادي غادي نخليوها غسلناها مزيان والتراب. المهم غنحيدو لها غير هاد سميتو، غادي نحكوها، نحيد هذا، لأن حتى داك القشور راه فيه فوائد. نحيدو هادشي اللي حنا عندنا هاد النوع هذا وهاد النوع، غادي نديرو شويه مزيان نخلطو. اللفت كتكون فيها واحد المروره، اللفت العاديه كتكون حلوه، نسينا ما قلناش هي فيها اشكال، فيها حمراء، فيها صفراء، فيها لكن هذيك اللفت اللي في الارض كتكون رقيقه، هذيك مرات هذيك زوينه تجيبيها اللفت المحفور. اذا هي هذه اللفت المحفوره اللي لقيت، هذه راه كبيبره، هي كتكون رقيقه. نتوما نحكو هكا، لا كاينه هاد الفيته، وحتى هادو غتحكوا بنفس الطريقه، غير حنا اكتفينا بهادي باش نبينو لكم كيفاش تحكوها. راه كاينش اللي ما كيعرفش الحكام ديال. المهم اللفت عندها فوائد للكحه لهذا البرد، هذاك الشيء علاش كما درتي لها سواء اللفت المره او الحلوه او الصفراء او الفجليه كتصلح للكحه، يعني تستعملها نفس الطريقه. وملي كتحكي داك الفيته كتزيدي مع السكر، اللي قادر 3 المعالق يدير السكر يديرو، ما قادرش وعنده العسل واصليه هذيك ما احسن. اللي ما عندوش يدير غير يكتفي بسكر سنيده، السكر محبوب بالحرش، هو احسن اللي عنده العسل يدير العسل. وغادي نخليوها، غادي نديروها في القرعه، وندوزو لهاد الطريقه الاخرى. راني انا حليتها، واللي عنده عاود هادي يحل بها، هادي كتخيدي لها بهاد الطريقه، كتخويها باش كتعمريها بالعسل. ما عندوش هادي يخوي بالموس، نخويوها بالمعلقه. احنا خويناها دابا، ونكملو معكم عسل. هانتوما كتشوفوا العسل بلديه حره. اللي عنده واللي ما عندوش راه كاين ناس اللي ما عندهمش يديروا السكر سنيده، راه كافيه وحتى هي مفيده جدا. يعني بعد ما عمرتها هانتوما درت لها البطيه ديالها، غادي نديرها هنا نخليوها تبات هادي، ونرجعوا للوصفه الاولى باش نعمروها في القرعه باش تبات هي. خلوه 24 ساعه، يعني حتى الغدا ان شاء الله عاد نستعملوه. ما فيه لا مال والو، غير السكر هو اللي طلق. اللي كيبغي ياكلو هكاك راه غادي ياكلو هكا، ما يرميلوش داك البقايا ديالو. انا راني مريضه بالكحه، غادي ناكلو وغادي نعمر. نديرو شويه على اللفت دابا. المهم كيحتوي على عده عناصر مهمه جدا للجسم ديالنا، وكتقيه من العديد من الامراض.
تخلص الجسم من عدة سموم، فضلا على انه كيحتوي على الفيتامين بي 2 و بي 4 اللي كيمنعوا نمو الخلايا السرطانيه وكيقيونا من هاد الكحه وهاد فهاد البرد هذا. المهم نكتفي بهذا القدر ونكملوا معكم الى النهايه. بعد ما كملنا اللفت ديالنا في القراعي اللي غنحتفظوا به حتى الغدا ان شاء الله، وغادي غنبيتوه ليله كامله ونعمروا هاد القريعه، وحنا غادي نبيتوه. المهم كاينه طريقه اخرى قيل غادي طحنوا بالمونينيكس، غادي نشاركوا معكم داك الطريقه حتى يبات ان شاء الله. المهم اللي غادي يبغي ياكلو بالمكون ديالو كامل يعني يدير له الطريقه هكذا، يخليه هكذا يبقى ياكل معلقه اولا يطحنوه بالمونينيكس اولا يصفيه، يعني الاحتمالات كامله يقدر يديرها الانسان. المهم احنا كملنا نكبوا داكشي كامل في القرعه. اما هذا غادي نغطيوه وغادي نخليوه حتى هو من بعد نوريكم كيفاش غادي تكون ولا داك المكون ديالو. وهذه حتى هي ان شاء الله غادي تكمل معكم التعمار. هذا اللي درنا دابا، نتلاقاو من بعد. صباح الانوار، احنا رجعنا معكم باش نكملوا الوصفه ديال اللفت اللي خلينا بايت ليله باش يطلق، وحنا كنا مغطيينو. كتشوفو حيدولها بالشابة شتي كيولى هانتوما بحال إلا طاب، بحال اللي طاب. سيرو صافي، لا غير سيرو نيشان، وهي دقت منو شويه ما دقت كثرت ما طابت اللفتة. شوفي هبطات في الكاس هادي يعني نسينا ما درناش شي واحد اللي يكون على قدا. هادي هذا اللفت اللي حكينا، هذا هو هذا نتوما كتشوفو سخسخ. سيرو صافي، اي سيرو كيداوي الكحة كيديروه. وغادي نصفيو معكم شي شويه باش تشوفوا. اللي ما بغاش ياكل البقايا اولا داكشي اللي كيبقى من اللفت يصفيه ويشربو عادي كسيرو، واللي ما بغاش خليه هكاك. المهم هو السيرو اللي بغا يشربو هكاك يشربو، واللي بغا يصفيه لان داك التختر ما فيه والو، صالح يعني للاكل. شرب معلقه في الصباح ومعلقه في العشيه، وان شاء الله يكون شفاء للكحه ان شاء الله يا ربي، الامراض الصدريه كامله. غادي ندوزو نصفيو هذا لفت. وكاينه الطريقه اللي بغا يطحنو عاوتاني المونينيكس يطحنو كامل باش ما يبانش داك سميتو ديال اللفت. حنا نصفيو كما كتشوفو راه كيقطر. ونكملو معكم ونرجعو. شوفو كديرنا بزاف. حنا صفينا هادشي، حنا باش نشاركو معكم باش نوريكم الطريقه. هاد التخت ديالو كيبقى زوين في الحقيقه، فيه حلو ما فيه حتى شي حاجه اللي بلا ما تضيعوه احسن. نكتفي بهذا القدر. صافي غادي ندوزو لهذا. دابا غادي ندوزو لهذا، ها هو راه كيقطر
لو كان يبقى غادي يتصفى داك العسل كامله، العسل ماشي غادي تهبط لتحت، راه كيقطر. شفتو كيقطر. الا بقى من هنا للعشيه غادي تصفى كامل. المهم غنجبدوه نكبوه حتى في القرعه حتى هو. نكبوه في القرعه. هذا درنا غير شويه باش ولات. المهم حنا صنعنا 3 سيرو. ها هو هذا غير قليل حيت غير صغيره، درنا لفته غير صغيره. وهذا ديال وهذا هو محكوك ويقدر مثلا هذا يقدر هذا نطحنوه ندوزوه في المولينكس ونشربوه هكاك، واللي ما بغاش يصفيه بحال هكا. هذا مصفي، واللي هذا صافي وهذاك كامل. الله يجيب الشفاء لكل واحد. جيب لنا القرعه نتاعنا، الله يشافينا ويشافي الجميع. احنا وصلنا لنهاية الفيديو وكملنا السيرو تاعنا، وكنتمناو الشفاء للجميع، المرضى في كل مكان، اللي مرض بالزكام، اللي مرض بالرواح، مرض بهذا المرض اللي عاد دخل جديد، والشفاء للجميع يا ربي يرفع علينا هذا الوباء. وكنقول لكم جمعة مباركة، وكذا لكم الصحة والسلامة وعلى جميع المسلمين يا ربي. ولا عجبكم الفيديو ديروا لايك واشتراك باش يوصلكم كل جديد، ونحبكم في الله. وهكذا نوصلوا لنهاية الفيديو. اللي ما مشتركش معنا كنتمنوا انه يهبط لتحت القناة المكان الاحمر ويدير اشتراك ولايك باش يوصلكم كل جديد. وما تنساوش تدعمونا، لان الدعم ديالكم هو المبتغى ديالنا، وباش نوصلوا نزيدوا قدام. والى اللقاء في فيديو اخر مشاهدينا اينما كنتم. المحبة عنهما إني وجدت الحب علما